القلق والتوتر عذبك في حياتك. غنعطيك الحل ديال القلق والتوتر. شنو السبب ديال القلق والتوتر وشنو الحل ديال القلق والتوتر؟ السبب ديال القلق والتوتر هو القلق الاجتماعي. القلق الاجتماعي هو يا اما كتخاف من البشر ولا داخل في الصراع مع البشر. السبب ديال القلق والتوتر هو الوسواس ديال الشيطان. السبب ديال القلق والتوتر هو التوقعات السلبية. السبب ديال القلق والتوتر هو الكماليه. الكماليه هو انك كترفض دير اغلاط. الحل ديال القلق والتوتر هو كتحبس القلق الاجتماعي، ما كتخافش من البشر وما كتدخلش في صراعات مع البشر. الحل ديال القلق والتوتر هو كتحبس الوسواس ديال الشيطان. اي فكرة خايبة جاتك في دماغك هذيك راه ديال الشيطان. الحل ديال القلق والتوتر هو كتحبس التوقعات السلبية. التوقعات السلبية هو ديما كتنوي غير الحوايج الخايبين وكتنوي غير الخطر. يعني خصك دير ديما احتمالات، احتمال ايجابي سلبي، وخصك ديما تنوي انت غير الخير. انت ديما نوي غير الخير. الا نويتي الشر غادي يكون عندك القلق والتوتر. الحل ديال القلق والتوتر خاصك تحبس الكماليه. الكماليه هي انك كترفض الناس يديروا معك اغلاط وكترفض انت دير اغلاط. خاصك تقبل الاغلاط ديال الناس وخصك تقبل الاغلاط ديالك.